مسكين يا ناس من قالوا حبيبة عروس يمرض مرض قلب، أما الموت ما حد يموت. لا يشرب الماء ولا يأكل مع الناس قوت، ما قوته إلا زريبه تعتقد لا يموت. عقد ما حبينا الأكل اليمني وانبهرنا فيه وحبينا نتعرف أكثر وأكثر على اليمن السعيد، قررنا اليوم نحن نيجي نزور اليمن بمكان واحد. هذا المكان اللي جايين عليه اليوم اسمه العالمية للبهارات والعسل اليمني. دلونا عليه رفقاتنا يا جماعة وخبرونا انه ما في داعي تروحوا على القرية العالمية حتى، لانه كل المنتجات والاشياء اللي موجودة بالقرية العالمية موجودة فيه. خلونا نفوت ونشوف. هذا المحل موجود بدبي بمنطقة البرشا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا وسهلا. ما شاء الله المحل كبير ما شاء الله، والريحة من هون فايحة، طالعة ريحة البهارات وريحة القهوة. ما شاء الله من أول ما منفوت مجهزين القهوة على النار عم بتبقبق لسه. في ريحة حلوة جاي من عندك. أكيد جاي من عندنا قهوة يمني، أكيد ريحتها بتطلع. يا جماعة أنا مالي قادرة أوصف لكم على الفيديو الريحة، بس في ريحة قهوة قوية. هذه قهوة يمنية، بس هي القهوة غير غير يعني اللي أنا هاي اللي بعرفها. غير اللي تعرفيها. قهوة يمنية بطريقتنا، طريقة الزبيب، لوز، مكسرات فيها. تحبي تجربيها؟ حنشرب قهوة يمنية على أصولها. حطيها هاي اللي بالمكسرات. هذه اللي بالمكسرات. مكسرات نظامي بقلبها. مكسرات طبعا مطحونة، لوز، زبيب، كاجو، فستق. تشوفيها ما شاء الله، يعني الريحة فايحة من هلا. سلم جربيها وبتشوفي. لندوق القهوة اليمنية على أصولها. ياسين دوق، حرام ما عم بتدوق، رائعة. طعمة المكسرات رهيبة في طعم مكسرات مبينة على القهوة. ذقتي قبلها كذا؟ لا والله. مكسرات حتى تاكليها بالملعقة. بتاع الواحد بيقعد أكيد يعني بتشربيها وبتاكليها. يعني الواحد بيخلص قهوة بيقعد بيطرق مكسرات. سلم هالإيدين أول شيء على الله القهوة. يسلمك يا رب. بس هلا أنا لفت نظري شايفة كتير أنواع مختلفة. قهوة تكون من 3 أقسام، قشر قهوة، قهوة خضراء، والقهوة المحمصة. في عندك تحميص تركي وتحميص سعودي عربي وتحميص إماراتي وتحميص يمني. هلا قشر القهوة كمان بينشري؟ أكيد. تعالي شوفي. هذا في أول تحميص. الحين هذه شوفي القهوة، هذه القهوة اليمنية تكون جوات القشر هذا، بإمكانك يعني تاخذي منه شوي بتغسليه بتغليه زي القهوة العربية وبتشربي قهوات كثيرة. هلا اللي معروف إنه اليمن أصل القهوة ما شاء الله يعني. شوفي القهوة الأصل اللي هي الموكا، هي الموكا. ترجع للآية للأول اسمها المخاء، قهوة المخاء، حتى عندك بتشوفيها قهوة المخاء. شوفي هي بن المخاء. بن المخاء. تحولت وصارت موكا. حولت لموكا لأنه ما نطقوا الخاء، بينطقوها بالكاء. يعني هو أصل كلمة موكا هي يمني. أصلها مخاء. بس يمني. والله يعني في عندكم لبس يمني؟ خذ تجربة يلا. بدي موجود. خوضة للتجربة كلها تعال. يمنية بحتة. تلبسي لبس اليمني الأصلي يعني. ما أجملها. يلا لنلبس. هلا بعد ما ورجيتني اللباس بياخذ العقل على فكره. شوفي عندكم كمان شغلات يعني ما شاء الله طلع مو بس بهارات وقهوه. بعد في اللبس اليمني، الخناجر اليمنية، العقيق، فضة، الزمرد، كهرمان، يعني مش لبس واحد أو شيء محدد في اليمن، أشياء كثيرة، أحجار كريمة. اللي يتميز في اليمني لأنه عقيق طبيعي. هذا العقيق طبعا. هذا يعتبر عقيق الكبدي كذا اسمه، يعني يكون لونه زي الكبد. يكون لونه كبدي. هذا العقيق يعتبر مميز بندارة، عقيق نادر جدا. وبالنسبه لللباس هلا هذا اللباس بيلتبس بشكل يومي ولا؟ هذا يلتبس في المناسبات، في الأعراس، يعني مناسبات. هذا يعتبر لبس مناسبات. مناسبات. تراث حضرمي. طلعت لنا البخور هلا وقاعد عم بتبخر فيني، شو هذا بتعملوا فيه؟ بخور اليمني، بخور يمني يسمى بخور عدني. سلم هالايدين. عم بتبخر يا جماعه. صديقنا اليمني محمد تعا بخرك. ما شاء الله ريحة البخور بتاخذ العقل، بس في ريحة تانية. ريحة البهارات. يلا على البهارات. وهلا الأستاذ سامي حيشرح لنا عن البهارات اليمنية. هلا أنا اللي بعرفه البهارات العادية، شو البهارات اليمنية؟ البهارات اليمنية هي تتميز بهارات اللحم. بهارات اللحم اللي هي البهارات المشكلة، بهارات المندي، بهارات الكبسة، بهارات البرياني، بهارات الصالونة. 7 البهارات اللي هي 7 البهارات خاصة بس باليمن. في 7 البهارات شامية وأكثر من في أكثر. بس احنا نتميز بالخلطات اليمنية، لها شم وطعم. صحيح. لأن كل بهارات
لها معينه، مش هي بهارات واحده ويعملوها لكل شيء، لا كل صنف بصنفه بكل اكله. هي مثلا البهارات الصنعانية هي ميكس بيستخدم مع أي أكلة يمنية ولا لا. معينة؟ في تقدري انت تخصصيها، في تقدري تعمليها بهارات اللحم، تعمليها بهارات الشفوت، لعده اشياء لانه مقادير. لساتني عم بستكشف بالبهارات. هذا يعتبر نكهه للاكلات زي الماجي، هذا البديل ماله. شو قصدك بالبديل؟ شو فرق عن مكعبات هاي الماجي؟ هاي خلطه تعتبر بهارات، الريحة ريحتها لا حلوة تقاوم. جدا. طيبة بهارات كتير. اللي هي مثل البهارات الحب، هاي تعتبر بهارات مشكله لكل شيء. ما شاء الله كميات كبيرة من الخلطات والبهارات. هي بعرفها، حرضة للفحسة والسلتة. شو عم تعمل الحرضة هون؟ هذه حرارة معروفة، هذه الطبخات اليمنية للسلتة الفحسة أكيد نجربها لها طبعاً. صح؟ أي هذه شغل يد وتسمى بالحرض. ليش ميزة الحجر هذا؟ لأنه إذا طبختي عليه بيقعد ساعتين ثلاثة ما بيورد. بس سؤال، اللي أنا بعرف بيكون لونها أسود. هو يكون لون الحجر أبيض، بعدين إحنا بنحط لها سمن أو زيت أو أي شيء ندهن فيه. ليش؟ مشان إذا استخدم على النار ما ينكسر. أي لازم أول شيء بنار هادئة، أول شيء تحطي عليه سمن تدهني يستوي نفس هذا الشكل أسود. وهذا فخار؟ هذا فخار، هذا حرض حجر وهذا مطين يسمى فخار. هذه تعتبر الثلاجة القديمة. هاي تبريد المي تحطيها خلاص تحطي على أيام الهواء. زمان لما كانوا يشربوا المي هاي بالفخار. ما عندهم ثلاجات، عندهم هذا. وهلا اجى دور العسل اليمني. طبعا العسل اليمني باشكاله وانواعه متنوع، بس انا حابه اعرف شو العسل المميز عندكم. العسل المميز اليمني السدر والسمر، يعتبر من افخر واجود انواع العسل. هذا مخبيه. اكيد. اوه ما شاء الله. السدر ثقيل، أي. ثقيل. هذا خصيص تبعنا، بيكون عسل سدر حر. حر. شو معنى حر او في العسل حر؟ يكون النحل مو تربايه او مزرعه او اي شيء، يكون جبال. هذا بيستخدم للعلاج. والسمر نفس السمر، الشيء. السمر بتسمى شجره سمر، هو سمر واحد بس بيختلف فيه اللي زي ما اقول لك النوع، في خفيف وفي ثقيل. لونه رهيب. طعمه جدا مختلفة عن عسل السدر. اكيد عسل السمر بيكون خفيف. 2001 جناح اليمني بالقريه العالميه، كنا باسم الحين غيرنا الهويه والاسم جديد، واحنا مشاركين من 2001 لهي السنه. ما شاء الله كل شيء عم نشوفه بالمحل هون موجود كمان بالقرية. شوفي حتى الاسم، اسم العالمية موجود في الجناح اليمني كامل. ما شاء الله أكثر من 20 سنة، يعني فترة كبيرة. اكيد 20 سنه. أنواع العسل هون مليانة ومتنوعة، وإذا بدي ضل عم بحكي عن العسل بدي حلقة كاملة لحالها، بس أنا هنيك شايفة منظر ملفت. شو هذا الاختراع اللي قدامي؟ هذه معصره تقليديه تكون من خشب، هذه تكون عصر الزيت على البارد. هي تقليديه زمان كانوا يعصرون فيها على الجمل. على الجمل، بس احنا ابتكرنا لها ماكينه تشتغل. ليش؟ مشان الزيت يكون محافظ على فوائده نفس ما هو. تحطي المواد بتطلع الزيت، لان هذه التقليديه خشب، عكس عن المكاين الحراريه اللي تطلع الزيت وتشيل منه الفوائد كامله. بس هذه تحطي اي بذور مثلا من الزيوت تحطيها بتنعصر بتطلع لك الزيت. وهدول كلهم زيوت طبيعية من هاي زيت طبيعي المعصرة؟ فيها اللوز الحلو، الرز المر، الجرجير، هذه الشغلات كامله بتكون نفس ما شفتي في المعصره. فهي المعصرة بشان تحتفظ بأكبر كمية من كمية الفوائد. من الفوائد تبع. في عندك هذه خلطة العالمية خلطة للشاي. العالمية، هذه خلطتنا ابتكرنا احنا. هذه بتشتغل للتقصف، للتلف، للقشرة، اي شيء في الشعر، مشاكل الشعر. عبارة عن زيوت طبيعية مكونة ومخلوطة بمقادير معينة، تنخلط حتى على الشعر. هذه اللي احنا بنتميز فيها. هي اغلبها زيوت للبشره والتجميل، ولا في شيء للاكل؟ كامل، في كل شيء. الاكل، في عندك سمسم، في عندك حبة السوداء اللي حبة البركة. الحين بخليكي تشمي شيء انت ما بتعرفيه. بده يشممني زيت ولازم احذر شو هو. اعرفي لي شو هذا الزيت. عم شم صح؟ ما بعرف شو الزيت هذا. يا جماعه ريحه توم. لا والريحه قويه. الثوم نفسه بينعصر بيطلع الزيت هذا. هذا باستخدام للشعر. اشرب زيت يا جماعه، عم بشرب زيت. فعلا الطعمه كتير قويه، كانك تاكلي حبة كاني البركة. باكل حبه بركه. زيت طبيعي وفوائده فيه، كانك تاكلي حبه البركه، حتى بتشوفي حبه البركه فيه.
ما شاء الله المحل عبارة عن مول يمني مصغر بمحل واحد، يعني ما عم يخلص. عم بتعرف فيه على تراث وثقافة اليمن غير عن الأكل والمكسرات والبهارات والقهوة. تعالي تذوقك شيء. لوز، بس أول مرة بشوف حبة اللوز صغيرة هيك. جربي. ميكس لوز وزبيب. زبيب يمني ولوز يمني، هذا اسمه زبيب رازلي، عكس عن الزبيب الحصري الباكستاني. هذا سبحان الله يتجفف في العنقود تبعه في الشجره نفسها، يعني يستوي طعمه فيه. شو عم بتحضر لنا يا عبد القادر؟ بحضر ماسك حق البشره، يعني عمل تجميل كامله. الحين بتشوفيها، في عندك المر، وعندك السدر، وعندك كركم، وعندك دم الغزال، معروف دم الغزال، وعندك هذا يسمى بالطين الجبلي، الطين اليمني، تنخلط مع مي ورد وتحطيها ماسك لمده نص ساعه وبتشيليها. تاخذوا ملعقه تقريبا هالقد وبنحطها بكاسه مع مي ورد، بتخلطوه لحتى يصير مثل الجل، بتبلشوا بتدهنوا فيه الوش وبتتركوه نص ساعه، وبعدين شوفوا النتيجه. عم بتعلم هون كتير اشياء غريبه وعجيبه. هذا الشيء اللي ماسكته انا ما بعرف شو هو، بس خبروني انه اسمه مر، حق الكيلو تقريبا حوالي $1000. طيب شو هو المر؟ هذا عشبة من الشجرة، هذا يعتبر مضاد حيوي للجسم كامل، يعني بح من الغذاء والدواء للجسم كامل. هذا للأكل ولا؟ هذا للأكل، وفي منه اللي بيستخدم حق البشرة اللي أعطيناش أول في الخلطة، بس هذا صيدلية متكاملة. يعني المر أغلب استخداماته طبية. إذا يعني معلش في المر ما شوفي الضر، إذا أكلت المر ما شوفي ضر إن شاء الله. أنا ما بدي أطلع بدون ما أعرف شو هدول. النور حق الخبز. إيه. هذه القديمه اللي ولا تعرفي احنا وانت اللي على الفخار وعلى الحطب، هذه بتكون على الغاز. حديثة. ما شاء الله، يعني محل العالمية كامل متكامل، يعني عرفتنا فيه على ثقافة اليمن السعيد، وتفرجنا كتير على شغلات حلوة وجديدة بالنسبة لنا، ودقنا العسل اللي بياخذ العقل، حتى الزيت يعني ما قصرتوا، عن جد كتير بدنا نتشكركم، واهم شيء اللباس هذا اللي بياخذ العقل. حياكم الله وشرفتينا في العالمية. وهلا يا جماعة قبل ما اختم الفيديو بدي اتشكر كتير ياسين انه كل وقت كان عم بيصور وما طلع له دور بهذا الفيديو. اهلا وسهلا. وبدي اقول لكم انه ان شاء الله يكون عجبكم كتير الفيديو، فلا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، وتتابعونا على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك، وبنشوفكم بالحلقة الجاية. انت ترضى اموت ياسين عليك.